اليوم غادي تعرفوا على زملاء عمل جداد. كل غرفة نظيفة مرتبة وكتعطي إحساس بالراحة، موراها يد خدامة في صمت وبقلب كبير. هاد اليد ديال les femmes et les valets de chambre كيهتموا بالتنظيف والترتيب ديال الغرفة من A تال Z، من التعقيم، من الترتيب ديال الفراش، من الترتيب ديال كل التفاصيل. كيوفروا المستلزمات اللي كتخلي الضيف يبقى مرتاح وكيحس راسو في دارو. الخدمة ديالهم دقيقة، سريعة ومحترمة. علاش؟ لأنهم كيشتغلوا وسط واحد الخصوصية ديال ال client، رغم أنهم ما كيبانوش للضيف، بصمتهم كتبقى حاضرة في كل إقامة ناجحة. الله يعاونهم.